بس أنا شفقان عليك علشان أنت استفزتني، واللي بيستفزني بيقابله مشاكل من عند الله كده كتير قوي، لأن ده مش كويس. المفروض إذا أتاك الحق تكمل، وإن كان فيه خطأ نتعاون ونصلح. إني أنا بشر أخطأ، وأنا أحسن من الأنبياء؟ دول خير ما حملت الأرض والسماوات. إحنا برضو نقدر نعدي ونبقى خير من خلال الأنباء اللي هننبئها اللي تكمن في قلوبنا، لأن هو الستار، هو اللي مديك الفكرة اللي أنت استشرته فيها وهتتصرف فيها تاني يوم. اللي بيقابلك مش عارف جواك هتعمل إيه، لكن يعلمه الله. اللي أنت استخرته من غير ما تاخد بالك، احتجت خير اداك، شر اداك. احتجت خير اداك ملك الخير معاك اللي هو الرقيب ده، واذا احتجت شر اداك ابليس معاك عشان يديك تحترف. امال ما الزوجين متساويين في النسب تمام، ولكن فليتنافس المتنافسون مع مراعاة فرق السعر الدولار والجنيه المصري. فالعلماء يشكلوا النواة لأنهم عندهم علم نواة هذا الواحد الألف، والحكام يشكلوا العين، عين البصيرة. لمين؟ لرقم 3 الشعوب، يبقى ده واحد العلماء. ولذلك ما فيش إنسان صاحب علم، استحالة إنسان صادق في العلم مع الله يتنافس على كرسي حكم، لأنه يعي أن لا يجوز له هذا الكرسي حتى وإن كان من أعظم ما خلق الله من حجارة كريمة المكونة من مس ولؤلؤ، وما أدرك بهذه الدرجات في السماوات. لا يجوز للعالم الحكم. أول حاجة هيحيد عن الحق، سيترك العلم، والعلم هو الله، لأن العلم يؤدي إلى الله، فكل شيء يؤدي إلى الله نهايته ترى الله أمامك باجتهادك، الحمل اللي شاله على كتفك بتعرف أبعادك وقرارتك وفدادينك، ما هنا بمقياس ذرة وهناك بمجرة كونية، ويضاعف. يربي الصدقة، يربي ده أنت فاهم بقى، مش هفهمك، ما أنت عارف. فده الأم الأرض أنجبت وربت سعدت. أنا أول واحد لسه جاله وتصلنا جوز من جعز، يبقى ده السر. يليها الشمس، ذرة الحقد اللي في قلب سعادتك تكون لك مقياس. الحمية اللي واخدة سعادتك وغيرتك الباردة اللي يراها من يقرأ المواقع والجرايد ويرى التلفاز، دي الشمس. يا تكون ليك خير يا وبال، لأنها مؤدية لدرجة حرارة 37 ومش عايزة تبقى 51 تفرقع. خليك اظبط نفسك على 40 إلا شرط عشان الشرطة تبقى لك مقياس. أول ما ودانك تحمر بص في المراية حمراء اسكت، لأنك هتبقى الشيطان الكبير بقى، ما انتش قادر تمسك نفسك وهتشتم. اتوضى، اطفي هذه الحرارة، تخفض درجة الحرارة في الجسم من خلال العلوم الهيدروجينية. ترى بقى النجم الأب الأكبر، وعندما تراهم واحد تجمع ما قرأته بالواحد، وهو لازم 4. بترى الحجر القائم على الذكر والأنثى سرتك ميقاتك 9 شهور، وإذا الشمس كورت عشانها تراها، عشان يقول لك الشمس والقمر بهدان تشهر. حجرك الأرض، أنجبته الأرض سعادتك كده زي ما أنت متخيل كده، تطلع إيه ده يا ولاد؟ زلزلة الأرض. أمال الزلزال العظيم اللي ما تقدرش تحمل ذرة منه ده إيه؟ اللي أنجب لك ظل زي 3 شعب.
ده الرعد ما بتتحملوش، بتقعد تسبح من الرعب اللي بيمسكك، لان البيت ممكن يقع عليك من الرجه. تقعد تسبح وانت جاري، ان الملائكه اللي بتسبح من الرعد وخوفها منه اللي تعي ان ده ممكن يعمل ايه لو زاد شويه. بقانون صدى الصوت المؤدي على عبر النايل سات والهوت بورد، ارسال نشوفه سعادتك ونتشرف بسعادتك. يبقى ده حج، ادي صورتك، الشمس كورت بقت مقياس في قلبك، رأسك النجم، لانك انت من نواة هذه العناصر حتى تتكلم بلسان هذه العناصر. ما انت من مكوناتها مش من ارضها. جسدها بقى وجسدها بالمتشابهات، تلاقي نفسك ملك عظيم. بدايته شبه لظل انزسالات الشعب لما تفهم الحقيقه. من الارض للنجم الى ان تعن رجليك في 70 ذراع وراسك تحمل عرش الرحمن. ونحن بداخله هوى في لواقع الرياح كبشر به شر. مقياسنا الذري الخلقي القائم على 9 مليار، هم دول باينين في الارض. لو جبتهم في رجل واحد كده وحطيتهم كده ما يجوش ذره في نواه الظل باللي سبقوهم بالاتي، ما يجوش طول الظل. فما بالك ان انت بالابهام كده، وتذكر الابهام والسبابه والمسطره، لا بتاع ان دي مقاييس. ايه الحكايه؟ 4 وتطلع الخامس ده يديك نواه المناسك، ما يطلع. اذا طلع نواه المناسك عرفنا تلت الله فين. يبقى هنبدا نخش على 6 بقى، النشأة الأولى وكنتم أزواجا ثلاثة. 7 يبقى شفنا ال7 فين ومقاييسها، وكل شيء ينتمي في ذاته لذرة، وكل ذرة لها مقاييس نسبية وعلمية. يبقى بتشوف نفسك من مكونات هذه الأشياء حتى تتكلم بلسان حالها، بترى أن هذا الشيء يتمدد بعد هذا الحجاب المحجوب، أي الحجر المحجور اللي بيشكل لك أنت بعد النجم لا ترى إلا مادة سوداء. مطلوب منك تعرف بدرجة كام وخلفها إيه، لأن كل ده في القرآن. علمنا وصل بما أنه 99% و9 إلى مدار النجم. ما هو ده يشكل واحد أهو ظل بمقياس ذرة في ده داخل ظلال إلى أن تعي هم كام ظل، وأنا قايلهم على اليوتيوب. الانترليفت من زمان قوي، بس معدوم الضمير بقوا بنسبة 99%، والواحد بيشاور عقله أولهم أنا، عشان أنا زعلان عليكم، لأنكم مني نفسي، وما كلكم إلا نفس واحدة. هو علشان الضلال مسموع صوته أكتر يفتنا نجري في الضلال. طب إيه رأيك إن هعلمك إن 1% ده مقياس لوطح الرياح منه تهوى بما استكترتم به من باطل بما سبقه وما سيأتي، مع مراعاة وضع الديمومة بمقياس ذرة من الخير تعصف بما أتى من مجرات كونية ويعادل ظلال من خلال استخراج الأرض للشر، أي الأنفس المريضة اللي خيرها اللي شرها إلى الله صاعد وبركاته إلينا داركة. يا أخي فتلاقي نفسك كده راجل محترم، أب راسك النجم، آخرك قلبك الشمس، صورتك النقاط. وإذا الشمس معناها مؤنث لأنها ينشق من هذا العنصر الذكوري الأنوثي، العنصر الأنثوي الذكر والأنثى، وتستخلص من خلال العقل، تتقى الله فيها وفي الأنعام. إذا ما اتقيت الله في نفسك وبعت نفسك برخيص. ما احنا لو عرفنا 4 عناصر الذرة وطلعنا المستخبي ده ال5 اللي هو الحديد، هنعرف المناسك اتبنت ازاي من دول وليه ال5 فروض، وهيكونوا لنا مقياس علمي نفتح بمنظومة علمية حديثة تؤدي لإنجاب ما يسمى آلات
وعلوم نسبية كونية حديثة لا يعلمها إلا الله ثم أهل العلم، وسيسطب فيما يسمى قاموس المثلث الكوني. نواته القرآن، لأن لا يأتي بحرف من خارج القرآن، وكل ما ذكرت وسأذكر في هذا القاموس فلا يتعدى حرف الألف اللي يشكل نواة للعلم. أعوذ، ما كملتش بالله من الشيطان الرجيم، ما قلتش ازاي ولا أعوذ، ده أنا وقفت عند أعوذ وعقتها تاني كما عقها لأنه كلها من حرام، لأن الحرام يعمل بصر يخليك تشوف الحق وتحيد عنه، فما بالك البصيرة هتحيا ازاي؟ ما هو ده ما نراه الآن القائم على الموقع. فتقوى الله سنعي الجميع إلى أين؟ صبر جميل. فعندما ترى نفسك هذا الملك العظيم لابد أن تحترم نفسك. تقول الراجل ده بيقول لنا الكلام ده ليه؟ أقول لك العلم لا يحتكر بل الله. وتدبر في مصطلح مثلث نواة الذرة، تكون أوهن الأشياء حتى تعي معجزة الله عندما تتواضع وتحمل من خلال هذا الوهن أعظم الأشياء، لأنها ستكون لك مقياس. واذكر الرجل اللي شافه الرسول وطلع النخلة بيقول لك الصوت يعني لازم نذكر الراجل اللي طلع النخلة ده وضحكوا على شر رجليه خفيفة، قال لهم لا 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 المقاييس مش كده، ده ده قدم في الجنة كجبل أحد، ادانا مقياس إنه لا ينطق عن الهوى حتى لو اتنفس بيتنفس عن علم، ولذلك أعطانا المثلث التنفس القائم على الصحة. قال لك التلت لطعامك، التلت لشرابك، التلت لنفسك. وانت خليت نفس مكروش منك، ربنا يهدينا ويهديك يا معفن. لأن كل ما اذكر هذا الكتاب، ما هو كتاب بقراه بقانون البقر، وشايفه منشور، كل ما ابص كده الاقيك انت اللي تشتمني ليه؟ مش فاهم حاجه، فاهم؟ ولا انت خايف تفهم اللي ما تقدرش تفهمه تتغاظ؟ لا، فهم بطريقتك انت بقانون المتشابهات وباسلوبك انت. المهم انك فهمت انا بقول ايه. كلم باسلوبك، لانه بيتكلم بكل الالسن وبكل اللغات. مثلث كوني عظيم تراه في الافق المبين، نحن فيه بمقياس لواقع هوى، يعني ظل كامل لا يعلم ابعاده الا الله ثم اهل العلم، وذكر في القران لانه كامل يشكل نواه، ونحن اللي هننهل منه الشعبه، لان عنصره الانبياء، العين اللي راته وسطبته لينا انبياء وصحابه. احنا الشعبه اللي هنورث هذين الزوجين. ما الكل بيجتهد، جه القرآن شكل نواه رقم 1، الأنبياء رقم 2، الصحابة اللي اجتهدت بقى وجمعت ورقمت وشافت منين يودي على فين وبكام وعملت الشغل ده وطبقته لك قرآن كريم ترى فيه الفتحة 7 حتى تعرف انت تفتح ازاي يا ساب البرومبل. يبقى هنا المعادلة النسبية تكمن في الواحد اللي هو سعادتك. ما هم هنفتح بمين؟ عندما ندخل بقانون المتشابهات نرى ما مكتوب عليكم في الأفق المبين. مش محتاج يعني حلمصة ولا حلوصة. اعرف وفاهم بطريقتك، لأنك هتخاطب الناس بقدر عقولهم. يعني ما تروحش الواحد وتكلمه في الذرة. هتروحش الراجل في المصطبة وتكلمه
النسبة والنسبية والحلزونية لا، لكل مقام مقال. ده له قول يوصلوا العلوم الذرة بلغته، والوسطية لها دور توصلوا العلوم الذرة بلغته، لأن ده هينجب في فلاحته بالقانون اللي هيعلمه بالأسلوب اللي هتفهمه له، والوسطية هتنجب في صناعتها، لأن هذا القانون معطاء ما بياخدش علم، ده بيعلمك إزاي يجي لك الزوجين. رجل الأعمال بمال يقول لك أروح فين؟ اطلع اعمل شركة ميكانيك، اعمل محركات ثابتة،